الله وبركاته. طبعا اليوم نعلمكم شلون تسوون قهوة وحليب. طبعا القهوة كلش طيبة. اي لا، قهوة وحليب. طبعا باعوا وياي شلون اسوي القهوة. يلا باعوا وياي شلون اسوي القهوة. اولا نجيب الدلة. باعوا توصلون الدلة مي، مو مي، لا تبذرون مي، تصرفون مي هواي وجعل الكهرباء يتفيت. يعني اشتغل كنت قبل كوفي. ناخذ قهوة شويونة هيجي شويونة، لا على العلبة كلها ندارس. قلبي. طبعا هاي مو قهوة راح تصير كوفي شوب. ثانيا نجيب الحليب. طبعا هذا حليب نيدو، ونحط هنا حليب. لا تكثرون بالحليب يصير ما طيبة. ناخذ شطل ونخوض نخوض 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 لحد ما نحطها على النار. هيك تعبتوا هيك. هسه هخلي القهوة على النار. هيك خليها على النار. هاي هذا الطباخ، خلنا عليك النار. باعوا طبعا طريقة كلش حلوة تحضير القهوة بالبنزين. اشتعلت النار، اشتعلت، لا طافية، ما عليكم هاي عليكم. المهم شوي نشعل النار كلش، نشعلها. ايش راح نسوي هسه؟ ناخذ القهوة نحطها هنا على النار، ناخذها نحطها على النار. هاي القهوة ممتازة وطيبة. طبعا هي القهوة راح تصير كلش طيبة. طبعا هاي طريقتي، أني اسمي الشيف سجاد، وهذا يجي يغلط على أفلام موسيقية قصيرة، ما عليكم بهذا واحد فاشل. هسه شو راح نسوي؟ نجيب كوب، نجيب شكر. طبعا لا تحطون هواي شكر لان يصير عندكم سكر. نجيب خاشوقة. هنا جبنا القهوة، شلون قهوة حارة، دير بالكم لا تنشرون. هنا جبنا القهوة. هاي القهوة نشرب منها لهنا وكافي. انا ارجع سجاد شباب. طبعا هذا القناة العراقية الموسيقية للفيديوهات السريعة. طبعا ما اعرف اسمه، هو هذا اسم قناته بس. طبعا اتجوز عليه كلش وغلط عليه وسبني. طبعا انا ما سويت له شي، ما ادري ايش بيه. المهم خلي ولا هذا ما له علاقة بي انا، بس هو يعني ليش غلط؟ انا ما سويت له شي. عليكم بي. المهم انتم تتابعوني لي وانا احبكم، طز بي. وتعرفون ليش غلط عليه هواي؟ لان مش اسم عدد المشتركين مو هواي، كيف انا اكثر منه واللايكات اجوا غلط علي. اتمنى اذا عجبكم الفيديو تعطوا like و subscribe، وللقاء.